السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة بتتكلم عن تفسير رؤيا الحرباء في المنام، ونبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم. تفسير رؤيا الحرباء في المنام لابن سيرين. رؤيا الحرباء في المنام تحير وتقلق الكثير من الأشخاص، فماذا تعني دلالة رؤيا الحرباء في المنام؟ وهل هي خير أم شر؟ وهذا ما سنقدمه معرفته من خلال موضوعنا اليوم في قناة فسر حلمك مع ياسمين. ونبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم. تفسير حلم الحرباء في المنام للبنت العزباء. إذا رأت البنت العزباء في المنام إنها تقوم بتربية الحرباء فوق منزلها، فيدل ذلك على الخير والرزق الكثير الذي سوف تحصل عليه هذه الفتاة إن شاء الله. رؤيا الحرباء باللون الأخضر تجري بداخل منزل الفتاة العزباء في المنام، فيدل ذلك على الخير الذي سيصيب أصحاب ذلك المنزل في القريب العاجل. إذا رأت الفتاة العزباء إن شخص يقوم بإعطائها حرباية باللون الرمادي، فيدل ذلك على إنها سوف يوجد شخص يرغب في التودد لهذه الفتاة العزباء ويريد أن يقوم بالتقرب منها بنية الزواج. وأيضا إذا رأت الفتاة العزباء أن رجل لا تعرفه يقوم بجلب الكثير من الحرباء داخل منزلها، فيدل ذلك على أنها سوف تنال مرتبة عالية في حياتها بإذن الله. وأيضا رؤيا الحرباء تجلس على أساس المنزل في منام المرأة العزباء، فهذا دليل على قدوم الخير وانتهاء الكثير من المشاكل والخلافات التي تورق على هذه الفتاة العزباء حياتها. إذا رأت الفتاة العزباء في المنام أنها تطعم الحرباء، فيدل ذلك على أن بداخلها رحمة وصفات جميلة تتسم بها هذه الفتاة العزباء. وأيضا إذا رأت المرأة المتزوجة الحرباء، نبدأ ببسم الله. المرأة المتزوجة إن رأت الحرباء تقوم بالعطف على الحرباء في منزلها، فيدل ذلك على أنها ستنعم بالصحة صحبة الخير في حياتها. ورؤيا الحرباء وكأنها تدخل إلى غرفة المرأة المتزوجة في المنام، فيدل ذلك على الخير والرزق الكثير الذي ستنال هذه المرأة بإذن الله. وإن رأت المرأة المتزوجة إن الحرباء تشرب من حذائها، فيدل ذلك على أنها سوف تكون في أفضل حال في الفترات القادمة من حياتها. وأيضا رؤيا المرأة المتزوجة في المنام وكأنها تقوم بتقديم الطعام إلى الحرباء وتطعيمها، فيدل ذلك على تحقيق الكثير من الأمنيات التي كانت تتمنى حدوثها وستحصل عليها إن شاء الله. إن رأت المرأة المتزوجة إن زوجها يهديها حرباء باللون الأخضر، فيدل ذلك على إنجاب مولود أنثى. سماع صوت الحرباء في المنام وكأنه صوت بداخل منزل المرأة المتزوجة، فيدل ذلك على الخير الذي سيصيب أصحاب المنزل. وأيضا تفسير ومشاهدة الحرباء في منام المطلقة. إذا رأت المرأة المطلقة في المنام إنها تقوم بمشاهدة الحرباء، فيدل ذلك على أنها ستحصل على الكثير من الأرباح والمكاسب الكثيرة. رؤيا الحرباء في المنام المرأة المطلقة كأن الحرباء تدخل إلى منزلها، فيدل ذلك على أنها ستنال الكثير من الخير والبركة في ذلك المنزل، وسيعم الخير والبركة على أصحاب هذا المنزل أيضا إن شاء الله. إذا رأت المرأة المطلقة في المنام إنها تقوم بتربية الحرباء، فيدل ذلك على أنها ستنال الكثير من الرزق والمال في القريب العاجل. وإذا رأت المرأة المطلقة إن طليقها يريد أن يهديها حرباء في المنام، فيدل ذلك على أنه لا يريد لها الخير وربما يريد التودد إليها لينتقم منها مرة أخرى، فكوني حذرة عند تعاملك مع طليقك. إذا رأت المرأة المطلقة في منام إن الحرباء تقوم بإزاءتها، فيدل ذلك على أنها ستمر بالعديد من الأزمات والصعوبات، ولكن سرعان ما ستخطاها بإذن الله. وأيضا رؤيا الحرباء في منام الرجل ومعناها. إذا رأى الرجل في المنام إنه يقوم بتربية الحرباء في منزله، فيدل ذلك على حصوله على الكثير من المكاسب والأرباح قريبا. وإذا رأى الرجل في المنام إنه يقوم بإطعام الحرباء، فيدل ذلك على سعة الرزق والخير الوفير الذي سوف ينال ذلك الرجل إن شاء الله. رؤيا الحرباء الخضراء في منام الرجل يدل على صحبة الخير. إذا رأى الرجل في المنام أن الحرباء تصدر أصوات عالية داخل المنزل، فيدل ذلك على ارتفاع شأن صاحب المنام وأنه سوف يحصل على الكثير من المكاسب. رؤيا الزوجة تربي الحرباء في منزل الرجل، فيدل ذلك على زوال الهم والغم والمشاكل التي بين الزوجين إن شاء الله. ورؤيا الحرباء داكنة اللون في منام الرجل تدل على الكثير من العقبات والصعوبات التي سرعان ما يتخلص منها تماما. ومعنى رؤيا الحرباء في منام المرأة الحامل وتفسيرها.
إذا رأت المرأة الحامل في المنام إن بجانبها عدد كبير من الحرباء فيدل ذلك على زوال الهم والغم إن شاء الله. رؤيا الحرباء في منزل المرأة الحامل وكأنها تقوم بتربيتها وترويضها فيدل ذلك على حصولها على وظيفة مرموقة بعد إنجاب مولود إن شاء الله. رؤيا الحرباء تجري في منام المرأة الحامل فيدل ذلك على حصولها على المكاسب والأرباح الكثيرة بإذن الله. رؤيا ذبح الحرباء في منام المرأة الحامل دليل على التخلص من المشاكل. وأيضا رؤيا الحرباء في منام الشاب ومعناها: إذا رأى الشاب في المنام أنه يقوم بتربية الحرباء فيدل ذلك على الخير والرزق الوفير الذي سينال هذا الشاب إن شاء الله. رؤيا الحرباء الخضراء تجري في منزل الشاب وعددهم كثير للغاية فيدل ذلك على الزواج القريب بإذن الله. سماع صوت الحرباء في منزل الشاب يدل على الخير والبركة التي سينعم بها إن شاء الله. رؤيا الحرباء تأكل في منام الشاب يدل على الخروج من محنة كبيرة. ورؤيا الحرباء تقف على رأس فتاة جميلة للغاية فيدل ذلك على الكثير من الأمور السارة والسعيدة التي سوف تحدث في الأيام المقبلة في حياة ذلك الشاب في القريب العاجل. وأيضا رؤيا الحرباء الخضراء في المنام: رؤيا الحرباء الخضراء في المنام دليل على الخير والحظ الوفير الذي سوف ينال صاحب المنام قريبا. وإذا رأى الشخص في المنام الحرباء الخضراء فيدل ذلك على المكاسب والأموال الكثيرة التي سوف تغير مسار حياة الرائي إلى الأفضل إن شاء الله. ورؤيا شخص يقوم بذبح الحرباء الخضراء في المنام دلالة على التخلص من الهموم والمشاكل. تفسير عض الحرباء في المنام: رؤيا عض الحرباء في المنام دلالة على وجود أشخاص حاسدين لك يجب الحذر منهم. الشعور بألم وظهور عضة على الجسم وكأنها عضة حرباء فيدل ذلك على المرور ببعض الأزمات المادية ولكن سوف يفرجها الله على صاحب المنام. ودي تكون نهاية حلقتنا النهاردة عن تفسير رؤيا الحرباء في المنام. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم وتكونوا استفدتوا منها. ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وانتظروني في حلقة قادمة في تفسير الأحلام مع ياسمين.